واقدر اقول لك بامانه شديده ان جائحه كورونا كانت كاشفه، كانت كاشفه للفكر الانساني الرفيع اللي كانت بتتغنى به هذه الدول. عندما حدثت الازمه انكفأت كل الدول على نفسها، وكل دولة بقت حريصة على مواطنيها، ونسيت فكرة الإنسانية خالص، ونسيت فكرة المشاركة. وشفنا الضغوط اللي مارستها الولايات المتحدة الأمريكية على منظمة الصحة العالمية، وشفنا محاولة بعض الدول منذ اللحظة الأولى لتسييس الجائحة نفسها. منظومة كانت تستدعي الدعم والمساندة من كل الدول، التعاون المثمر للوصول إلى فاكسين لمثل هذه الأمراض، دعم ومساندة الدول الفقيرة في تقديم الفاكسين أو تقديم العون الطبي. شفنا ان ده تاخر بشكل كبير. انا اكاد اجزم انه الجمهوريين تعاملوا بخفه مع القضيه منذ اللحظه الاولى، واكتفوا بتوجيه الاتهامات الى الصين وغيرها، وده ما يعالجش المشكله، خاصه وانه الوباء كان عالميا، والوباء يعني تخطى كل الحدود. نجاح الصين الساحق كان بسبب الاعتراف بوجود الأزمة. ويعني البعض تصور انه الصين كعادتها انها هتغلق ابوابها وهتتعامل مع الجائحة بشكل فردي، لكن احنا شفنا انها كان في تبادل للمعلومات واضح، كان في بصفة مستمرة اخبار عما يحدث من الجائحة منذ اللحظة الأولى. التعاون مع الدول، دعم الدول حتى البسيطة منذ اللحظة الأولى. عايز أقول لك الصين نجحت بأنها سخرت علمائها وسخرت إمكانياتها في خدمة البشرية، بأنها وصلت لفاكسين، وكان من أوائل الدول اللي أعلنت عن وجود فاكسين. إنها شاركت كل الدول النامية في أنها أرسلت إليها دعم صحي.